بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد. دائما خلاصة الدرس رقم واحد بالنسبة للسنة الأولى إعدادي مسار عادي مسار دولي إكسبلوراسيون ميليو ناتوريل علوم الحياة والأرض فرد محروس. إذا السؤال رقم واحد: هناك التعريف يجب حفظها عن ظهر قلب. Il faut apprendre ces définitions et les prendre par cœur. يعني خصنا نحفظوا هذه التعاريف مرة يتلاحقوا لنا في الامتحان ولا في الفورال. إذا هذو أسئلة كلاسيكية، ce sont des questions classiques dans les examens et les contrôles surveillés. إذا définissez les notions suivantes. قال لك سيدي définissez يعرف عقل. إلا قال لك أصحاب المسار الفرنسي فديفينيسي راه يعرف. définissez les notions suivantes يعني عرفت المفاهيم التالية. اشنا هي خلية سيلول، شنو ان ميليو ناتوريل، شنو اورغانيزم يونيسيلولار، شنو هي كومبوزون سويفون. نبداو ان شاء الله بالخلية سيلول. اشنو هو الخلية نجاوبوا بالعربية على الفرنسية. الخلية هي مكون رئيسي لأي كائن حي. نعم. Voilà. إذا بالفرنسية نقولوا cellule et la composante fondamentale الرئيسية, la composante fondamentale d'un être vivant. إذا la cellule est la composante, هي المكون, la composante fondamentale الرئيسية d'un être vivant. يعني أي كائن حي عنده خلية ديالو. إذا هي المكون الرئيسي لأي كائن حي. فوالا. شنو هو الميليو ناتوريل؟ شنو هو الميليو ناتوريل؟ هو وسط طبيعي. شنو هو الوسط الطبيعي؟ إذا الميليو ناتوريل est un milieu constitué par les êtres vivants et les êtres non vivants. فوالا. قالوا نقولوا بحال هكا عادي، تعريف عادي. هذا شنو هو الميليو ناتوريل؟ est composé par des êtres vivants et non vivants. Voilà. بحال نقولوا كوم، شنو نقولوا أسامة؟ بحال نقولوا végétaux مثلا. végétaux, les animaux, voilà, et les minéraux, voilà, المعادن. صافي. إذا نقولوا عرف اللي بغيت نقول. le milieu naturel est composé par des êtres vivants et des êtres non vivants, des végétaux, des animaux et des minéraux. بحال تقدر تقولها. اشنا هي organisme unicellulaire يعني وحدة أحادية الخلية. organisme unicellulaire c'est un organisme qui contient un seul. شنو هي unicellulaire؟ هي un seul سيلول. إذا أحادية الخلية. إذا هذه هي أحادية الخلية. فوالا. إذا مكون أحادي الخلية هو مكون يحتوي على خلية واحدة. إذا أشنو هو أورغانيزم يونيسيلولار؟ هو أن أورغانيزم بالعربية نقدروا هو مكون أحادي. نقول مثلا مكون أحادي الخلية. المكون أحادي الخلية يتكون من خلية شنو هي واحدة. إذا بالعربية باش نفهموا مزيان. حق الدري بحال طالع من السادس راه ماشي تيجن في الفرنسية، واخا يكون قاري في ما عرفتش شنو. أورغانيزم يونيسيلولار نقولوا est un organisme constitué par une seule cellule. وحده unicellulaire. لما تعرف انا مزيان نقول هذه الكلمه ديال il est constitué par une seule cellule. صافي. اشنا هي composante vivant؟ le composante vivant est l'élément essentiel d'un être vivant. إذا la composante vivant est la cellule. نقولوا la composante vivante est la cellule. الخلية la cellule. يعني la composante vivante d'un être humain d'un être vivant هي la cellule. إذا الخلية اش نقولوا هي المكون الحي. المكون شنو؟ الرئيسي أو الحي للكائن الحي.
الحي بحال هكا. اذا غنحفظ هذه المفاهيم وراه راني درت لكم في الفيسبوك نور الدين باهي الفيسبوك ولا رياضيه علوم الحياه والارض سنه اولى مسار عادي ومسار دولي درنا هاد التعاريف كامل تقدروا تشوفوا وتقدروا تنقلوهم دابا. اذا توقف الفيديو اي سؤال وقف الفيديو ونقول هاد المفاهيم هذا شنو هي سيلول الى كومبوزونت فوندامونتال دان ايتر فيفون او في بلا ما نقولوا او في فوالا. اذا نشوفوا دابا السؤال رقم الثاني دوز اسامه فغي اي فو جاوبنا واش فغي اي فو. لي بلونت شنو هما البلونت؟ النباتات. لي بلونت ابارتيان عقلت ابارتيان هي تنتمي نديروها في المات بزاف هي تنتمي لي بلونت ابارتيان ا لا كومبوزونت مينيرال دان ميليو ناتوريل. اش قال لك؟ لي بلونت النباتات تنتمي الى المكون المعدني للوسط الطبيعي. لا كومبوزونت هي المكون لا كومبوزونت مينيرال دان ميليو ناتوريل. واش صحيح ام خطا؟ لي بلونت ابارتيان ا فو. علاش؟ لان لي بلونت راه نباتات تتغذى وتتكاثر ماشي شي حاجه جماد. اذا فو. اذا الجواب غيكون هنا فو خاطئ. لي بلونت النباتات تنتمي الى المكون المعدني للوسط الطبيعي خاطئ. تنتمي الى المكون الحي. ها les plantes appartiennent aux êtres شنو vivants. عقل les plantes appartiennent تنتمي. ركزوا لي يا وليداتي على appartient تنتمي. زيد Phytoplancton est composé d'un être vivant microscopique végétal et animal. جوج قال لك هذا البيتوبلانكتون est composé يحتوي على الكائن composé d'un être يعني يحتوي على كائنات حيه مجهريه. شنو هي ميكروسكوبيك اسامه؟ مجهريه. ميكروسكوبيك الميكرو هي صغير عقل على ميكرو صغير. قال لك البيتوبلانكتون est composé d'un être vivant microscopique صغير végétal et animal. اذا اش غتكون خطا ولا صحيح؟ فو. علاش؟ لان البيتوبلانكتون هما العوالق العوالق النباتيه وبالتالي هما فقط شنو سون دي فيجيتون. لي بيتوبلانكتون دي زيتر فيفون فيجيتون ماشي انيمال. اذا العوالق النباتيه العوالق النباتيه هي مكونات مجهريه نباتيه وليست نباتيه وحيوانيه. اذا فوق. La cellule est l'unité constitutive de certains êtres vivants. الخليه la cellule est l'unité constitutive يعني الوحده المكونه لبعض لبعض الكائنات الحيه. اذا الناس شكون اسامه؟ لا خاطئ. لان جل لا سيلول اي لونيتي كونستيتيوتيف دو جل دو تو وهنا قال لك هذا بعض الكائنات الحيه ولكن هي في الحقيقه لا سيلول اي لونيتي كونستيتيوتيف دو تو لي زيتر دو تو لي زيتر فيفون. اذا غتكون هنا فوس هذه المعلومه صافي. هنا يبقى لنا سؤال اخر قال لك هنا répartissez وزع سو فورم دان طابلو على شكل طابلو. ريبارتيسي شد واحد الورقه والسيلو حنا بحال بالينا الوليدات ماشي انا راه ما عارف والو غير كنترجم. ريبارتيسي شنو هي قسم سو فورم دو طابلو هي على شكل طابلو جدول. لو موند العالم الحي لو موند فيفون والعالم المينيرال. قلنا الميليو ناتوريل اسامه اش قلنا يساوي موند فيفون اي لي مينيرال. يلا اجي نشوفوا لي بلونت واش تنتمي الى المينيرال المعدني ولا الكائن الحي؟ الكائن الحي بلونت تتغذى وتتكاثر وتتنفس. فلور ورده فيفون فوالا. او الماء مينيرال لانه ما تيتغذى ولا تيتكاثر ما والو. الروش شنو هي غوش هو الصخره. نعم قول الصخره مينيرال عقل غوش هي الصخره. لي غوش هما الصخور ما فيها عيب. وازو شنو هي وازو؟ هي الطيور فين واش تنتمي لا فيفونت ولا مينيرال؟ فيفونت. فيغ الافعى فير والحنش فيفونت. الج هي هي الضحالب البحريه فيفونت. نبات. صابن شنو هي الصابن؟ مينيرال. صابي الرمل. صابن. الغاز شنو هو؟ الغاز مينيرال. شكرا على الانتباه لكم والى اللقاء. وليتي يهمني الله تقدر تاخذ ورقه وستيلو prendre un crayon et écrire les définitions des termes essentiels dans ce cours. Cellules, milieu naturel, organisme unicellulaire, composantes vivantes d'un être vivant. حاول صافي شي اللي عطا الله. ميرسي شكرا.